السلام عليكم. اليوم مع وصفات ام وادي ان شاء الله راح ندير لكم بطاطا فارسي، لكن بطريقه يعني نعتبرها صحيه ويعني سهله التحضير وسريعه التحضير. اول شيء هنا حنستعمل 3 حبات تاع البطاطا، يعني على حسب افراد العائله نقسميهم على 2، كل حبه نقسمها على 2 ونجرب كيفاش ندير لها قاعده، يعني باش كي نحطها في المول تاعي يعني ما تتعوجليش، تبقى لي يعني مستقيمه. فقط هنا نحكم مغرفه بهذه الطريقه، حكمي اي مغرفه تكون صغيره، تكون الحافه تاعها يعني قاطعه شويه باش تنحي لك هذاك القلب تاع البطاطا. مثلا هذه البطاطا واش ندير بها مباشره، يعني قبل ما تكحل لي نديرها في كيس بلاستيكي، نديرها في المجمد. هاني ندير اون سوب ولا ندير شريبه ولا نستعملها. اذا نحي كامل القاعده تاعو، راح تكون العمليه سهله. فقط خيري شويه بطاطا تكون مليحه، انا تاعي شويه مكعبره كامل يعني بصير باش خيرت هاد 3 حبات بطاطا. كاين بزاف اخوات يعني في التعليقات علاش درتي البطاطا يا حبايبي، الناس واش راهي تاكل الان؟ ما تكونش البطه تحسي انه ما عندكش القضيه. المهم اذا نحكم هذيك البطاطا لو انا نشوفوا فيها وندير لها الملح. اذا نملحها، ما نشرح نقليها، تحبوا تقلوها قليها، لكن انا حبيتها شويه يعني الاكله تاعنا اليوم تجينا خفيفه، لانه القليان تعرفوا انه يجي ثقيل. اذا نملح مليح البطاطا تاعنا وندير لها الفلفل الاسود هكذا باش طيب لنا يعني بنينه ما تطيبش صامته. ونديرها في الكسكاس، اذا نستفها في الكسكاس ونديرها طيب تفور، راح تطيب بالخف يعني تعرفوا البطاطا انه نغطيها ونديرها تفور حتى تطيب لي ونعاود نرجع لكم. من بعد البطه تاعنا راهي تغلي تفور عفوا، ندوز للحشو تاعنا. عندي كميه تاع لا فيونداشي، بصله مسكرفجه وشويه تاع المعدنوس، معاهم بيضه كامله، حوالي 2 مغارف كبار تاع لا شابلور، خبز يابس او مطحون. نملحوا الخليط تاعنا، ندير الملح، يعني عندك افراد العائله كثيره تقدري تكثري لا باش لا شابلور عفوا هكذا باش تزكي الخليط تاعك. اذا ونخلطوا نخلطوه مليح بهذه الطريقه، راح يجيك الخليط تاعك يعني كي يطيب يجينا طري، ما يجيناش يابس. كي ديري البيض ولا شابلور راح تطري لك اللحم تاعنا، راح يطرى ويجينا طري. اذا ها هو الخليط تاعنا واجد، البطاطا راهي طيب، وفي نفس الوقت نروح نوجدوا اون صوص طوماط خفيفه وسهله. على السريع نجهزوا صوص طوماط. هنا عندي 2 فصوص تاع الثوم صغار مسكروفجين، يعني ماشي شرط تكثري الثوم بزاف باش تجيك لاصوص تاعك بنينه. هنا عندي مغرفه حوالي مغرفه تاع طوماطيش مصبره، اذا اللي نقليهم مليح. بعد ما تقليت الطوماطيش تاعي مليح نضيف عليها حوالي 2 حبات تاع طوماطيش مسكرفجه، يعني ما ندير معكم هذه الوصفه هذه مرارا وتكرارا. ندير لها شويه تاع الملح وشويه تاع الفلفل الاسود وشويه تاع المعدنوس، نعطيها بنه بزاف بنينه. اذا نقص لها النار ونخليها حتى تتجمر لي ونطفي عليها. اذا الحشو نتاعنا راه واجد، البطاطا نحيتها ما تخلوهاش طيب الطيب حتى يعني طيح لك كامل، خليها شويه شاده روحها. حنستعمل اليوم انا هذا المول هذا، ندير فيه هذيك لاصوص طوماطيه الاولى. بسم الله. الا حسيتي انه الطوماطيش تاعك ما فيهاش الماء تقدري تزيدي كميه تاع الماء هكذا فقط باش متجيناش ناشفه بزاف، لانه ديري حسابك انه كي تدخليها للفرن راح تزيد تشرب. ندير هذيك البطاطا نستفها داخل في المول. اذا استفت كامل الحبيبات اللي عندي ونحكم هذاك الحشو هذاك تاعنا، يعني نعمرهم مليح يعني على حسب الكميه اللي عندك. نخدمها بيدي ونعمر، يعني هنا كي تدخليها للفرن باش نطيبوا اللحم فقط، نعرفوا انه اللحم يعني يطيب بالخف مش راح يطول لنا. على هذا لاصوص طوماط ماذا بيك ما تكونش يعني ناشفه بزاف، خلي فيها شويه الماء. اذا نعمر هذوك القوارب كامل
من بعد ما كملت عمرتهم كاملين، هنا عندي كميه تاع الجبن المبشور. يعني دائما تسقسوني امي واش تستعملي، نستعمل الشيدر، الا ندير شويه شويه على كل حبه. نعاود لك لاصوص طوماط ما ديريهاش ناشفه بزاف، وندخلها للفرن على 180 190 درجه باش يطيب لنا هذاك اللحم هذاك. نعاود نرجع لكم باش نشوفوا الوصفه تاعنا اليوم جاهزه. يعني ما تخافيش منها، البطاطا راهي طيبه، الفيونداشي يطيب بالخف. كما تقدري تعوضي لا فيونداشي بالدجاج، يعني يكون مطحون. ولا هنا فقط الحبيبات اللي بقات لي لا فارس عملتها 2 كرات. اذا ندخلهم الفوغ يطيبوا لنا، يعني بلا ما تغطيه بالبابي الومنيوم ولا. ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا بعد ما خرجت لو بلا تاعنا من الفوغ، شوفوا واش تحصلنا عليه. طاب لي هذيك لا فيونداشي لاصوص طوماط زيت دمرت. فقط هنا راح نزينها بشويه تاع المعدن وتاع الوجه تاعها بهذه الطريقه. راح نفد منها قطعه باش نشوفوا هذه الوصفه تاع نهار اليوم كيفاش جاتنا. بسم الله. نرفدوا شويه تاع البطاطا. اذا ها هي معنا شويه مع الصوص طوماط تاعها، يعني يعتبر طبق متكامل. اذا ها هي معنا، فقط نقسم لكم منها شويه باش تشوفوها كيفاش جاتنا. بسم الله. اذا نشوفوا ديك لا فيونداشي شحال طريه في الداخل، وطابت لنا بطاطا طايبه قمه قمه قمه. نتمنى انكم تجربوا الوصفه تاع نهار اليوم، توالم للضياف، افراد العائله، حبيتي ديري عشوه مليحه. اذا ها هي، نتمنى انك تجربي الوصفه تاع نهار اليوم، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.